يطلق اسم البحرين على مجموعة الجزر الواقعة على الطرف الغربي للخليج العربي. البحرين من الإمارة إلى المملكة. يطلق اسم البحرين على مجموعة الجزر الواقعة على الطرف الغربي للخليج العربي عند منتصف المسافة بين البصرة ورأس هرمز في عمان، وتتكون من مجموعة جزر المنامة والمحرق وسترة وأم نعسان والنبي صالح، إضافة إلى مجموعة من الجزر الصخرية. تعددت الآراء في سبب تسمية البحرين بهذا الاسم، إلا أن الراجح أن التسمية تعود إلى وقوعها على شاطئي البحرين، والجميع متفق على أهمية موقعها الجغرافي ومركزيتها التجارية والثقافية في هذه المنطقة من آسيا والعالم. فالبحرين غنية بالمصادر الطبيعية وعلى رأسها اللؤلؤ. يعد استيلاء قبائل العتوب على جزر البحرين عام 1782 بداية التاريخ الحديث لهذه الجزر، ذلك أن إحدى هذه القبائل وهم آل خليفة حكموها منذ ذلك التاريخ حتى الآن، واستطاع آل خليفة الحفاظ على استقلالهم سياسة وحربا حتى في ظل الوجود البريطاني الذي انسحب أخيرا من الخليج لتنال البحرين استقلالها عام 1971. حكم الشيخ عيسى بن سلمان البحرين حتى وفاته عام 99، ليتولى العرش من بعده ابنه الأكبر وولي عهده الشيخ حمد بن عيسى بن سلمان آل خليفة. الحراك السياسي والاجتماعي في البحرين قبل الاستقلال. نما الوعي السياسي في البحرين مبكرا مقارنة مع الدول العربية في مجلس التعاون الخليجي، فقد تشكلت في البحرين قبل الاستقلال عام 1971 حركات فكرية وسياسية واجتماعية متنوعة المشارب والمذاهب، طالبت بالإصلاح السياسي والتحول إلى الديمقراطية. لقد كان للتعليم والصحافة والنوادي الأدبية والحركات الإصلاحية الأثر الكبير في قيام انتفاضات منظمة أعوام 1921 و23 و38. هذه الحركات التي قادها المعلمون والتجار هدفت إلى تحقيق الانفتاح السياسي ومواجهة المستعمر الأجنبي، كما أنها أرست قواعد النواة الأولى للحركة الديمقراطية في البحرين والخليج العربي. أحدث اكتشاف النفط عام 1932 تغييرات جذرية في السياقات المجتمعية للبحرين اقتصاديا وثقافيا واجتماعيا، فتحول الاقتصاد من نمط الاعتماد على صيد اللؤلؤ إلى نمط الاقتصاد الحديث، وظهرت طبقات اجتماعية وعمالية ضغطت باتجاه الإصلاح، وتشكل بناء مؤسسي حديث لإدارة الثروة النفطية للبلاد التي استقبلت وافدين جددا حملوا إليها ثقافات مختلفة. التحول الديمقراطي في البحرين بعد الاستقلال. كان الثراء السياسي الذي عرفته البحرين العامل الأساس في تجربة التحول الديمقراطي التي شهدتها البلاد عقب حصولها على الاستقلال عام 1971، فوضعت الدولة المستقلة حديثا دستورا دائما عام 1973 عن طريق جمعية تأسيسية وطنية معظم أعضائها منتخبون، وذات صلاحيات واسعة على المستويين التشريعي والرقابي، فأقر المبدأ الديمقراطي وكانت السيادة وفقه للشعب مصدر السلطات جميعها. بيد أن هذه التجربة سرعان ما انهارت بعد حل المجلس الوطني عام 1975، ومن ذلك الوقت وحتى مطلع التسعينيات من القرن الماضي عاشت البلاد أزمة سياسية بين الدولة والمجتمع بشكل عام وبين الحكومة والمعارضة بشكل خاص، وأسهم في تعميق هذه الأزمة صدور العديد من القوانين التي فرغت الدستور من معظم ما احتواه من بنود إيجابية كانت تفسح المجال أمام حريات الرأي والتعبير والتنظيم، الأمر الذي أدى إلى تصاعد حركات المعارضة ونشوء ملامح الاستقطاب بين الدولة والمجتمع وعودة حالة الاحتقان في عموم البلاد. التحول الديمقراطي الثاني في البحرين. مطلع عقد التسعينيات وتحت وطأة التصاعد القوي للمعارضة المطالبة بعودة المجلس الوطني، ونتيجة الآثار التي أفرزتها أزمة الخليج الثانية وحربها عام 1991، شهدت البحرين حقبة ثانية من حقب التحول الديمقراطي، فتشكل مجلس الشورى عام 1992 عن طريق التعيين، ومنحت له صلاحيات استشارية فقط غير ملزمة للحكومة، ولم يستطع أن يشكل بديلا للمجلس الوطني، وظلت الأزمة القائمة بين الحكومة والمعارضة على حالها. دخلت البلاد في حالة من عدم الاستقرار منذ منتصف هذا العقد،
بعد تفجر أحداث عنف شديدة وضعت استقرار النظام السياسي على المحك أكثر من مرة. وظلت المعارضة تطالب بعودة تفعيل الدستور الذي جمدت بنوده بعد حل المجلس الوطني. وقد استمرت أحداث العنف بشكل متقطع حتى رحيل أمير البلاد السابق الشيخ عيسى بن سلمان آل خليفة في آذار عام 1999. التحول الديمقراطي الثالث في البحرين. بعد أن تولى الشيخ حمد مقاليد السلطة خلفا لوالده الراحل، بدأت البلاد تشهد تجربة ثالثة للتحول الديمقراطي من خلال إطلاق الشيخ حمد لما عرف بالمشروع الإصلاحي للخروج من هذه الأزمة. لقد كان واضحا الميل للانفتاح عند القيادة الجديدة، فكانت البحرين سباقة في تدشين مشروع الإصلاح على مستوى دول الخليج العربي. وكان الميثاق الوطني الذي تم التصويت عليه في استفتاء عام 2001 هو الأساس الذي انطلق منه وعليه المشروع الإصلاحي. وبالنظر إلى أن الميثاق قد جاء غير متعارض مع ما كانت تطالب به القوى المعارضة من التأكيد على حاكمية دستور عام 1973 وعودة الحياة البرلمانية من خلال تشكيل مجلس تشريعي منتخب له كافة صلاحيات السلطة التشريعية ومجلس آخر معين للاستشارة، فقد دعت كل هذه القوى السياسية إلى التصويت بالإيجاب على الميثاق الذي حاز قبول أكثر من 98% من جملة المقترعين بالاستفتاء. هذا الاستفتاء الذي أجري في شباط عام 2001. واستمر المشروع الإصلاحي يتمتع بزخم شديد لمدة عام بعد التصويت على الميثاق. التعديلات الدستورية بداية الألفية الثالثة. بعد عام على الميثاق أجريت تعديلات دستورية في شباط عام 2002، وكانت هذه التعديلات نقلة مهمة جدا في مسيرة المشروع الإصلاحي. نصت التعديلات على أن تكون الصلاحيات التشريعية مقسمة بالتساوي بين مجلسي السلطة التشريعية المنتخب والمعين، مع تساوي عدد الأعضاء في كل منهما، على عكس ما كان ينص عليه الميثاق الوطني من أن الأخير هو للشورى فقط. ومعنى ذلك أنه لن يكون بالإمكان إصدار قانون جديد أو إلغاء آخر دون موافقة الحكومة من خلال المجلس المعين، الأمر الذي يعني أنه تم وضع مدى معين لما يمكن أن تبلغه تجربة التحول الديمقراطي، وهو الأمر الذي مثل خروجا في مسيرة المشروع الإصلاحي المقدرة وفقا لما جاء في الميثاق الوطني. رفضت القوى السياسية في البلاد تلك التعديلات وقاطعت الانتخابات البرلمانية التي أجريت على أساس الدستور المعدل عام 2002، الأمر الذي خلق أزمة جديدة بين الحكومة والمعارضة، وذلك على الرغم من أن البلاد قد شهدت في إطار المشروع الإصلاحي العديد من الخطوات الهادفة إلى تصفية الأزمة القديمة بين الطرفين. الآفاق المأمولة لديمقراطية البحرين. على الرغم من هذه التحديات التي تواجه عملية التحول الديمقراطي من ناحية وضعف مردودها من ناحية أخرى، فإن ما تحقق من انفتاح سياسي في ظل هذه العملية يمثل بداية مبشرة لمزيد من التطوير، غير أنه يتطلب المزيد من الإصلاحات يأتي في مقدمتها عملية الإصلاح الدستوري والقانوني على النحو الذي يكفل صيغة فعالة لمبدأ الفصل بين السلطات وتحقيق التوازن المفقود بين السلطتين التشريعية والتنفيذية وإصلاح المؤسسة التشريعية. وإذا كان المدخل إلى هذا الإصلاح يتمثل في تعديل صيغة العلاقة القائمة بينهما وبين السلطة التنفيذية، فإن لهذا الإصلاح شروطا أخرى تتمثل في ضرورة تفعيل آليات العمل البرلماني على المستويين التشريعي والرقابي. اقتباس: لقد تعودت المعارضة البحرينية طويلا على ثقافة الاستقطاب والتعبئة، وقد لا يبدو هذا ملائما الآن في ظل مرحلة جديدة أصبح لها مؤسساتها المتمتعة بالشرعية على الأقل من وجهة نظر آخرين. خاتمة: يقع عبء الإصلاح السياسي الأكبر على الطرف الحكومي، لكن القوى السياسية والاجتماعية الفاعلة يقع عليها أيضا عبء كبير في هذا الصدد. والمطلوب في هذا الإطار تأسيس تكتل أوسع يشمل ليس هذه الجمعيات حسب، وإنما الجمعيات التي قررت خوض العملية الانتخابية مع استمرار رفضها للتعديلات الدستورية. فمثل هذا التكتل سوف يحمل ما يمكن اعتباره توزيعا للأدوار بين معارضة من داخل النظام تعمل بشكل شرعي وتستمد قوتها من هذا الاعتبار، وبين معارضة من خارج النظام تستمد قوتها من تمثيلها للقطاع الأكبر في الشارع البحريني. ومن المؤكد أن هذا التكتل سوف يكون مظلة لجميع القوى السياسية، والمهم الآن أن يتم تفعيلها لتواصل المعارضة نضالها من أجل تأسيس نظام ديمقراطي حقيقي، وليس تحولا إلى حد معين
يكفل الاستقرار للنظام دون أن يلبي طموحات الشعب على غرار العديد من تجارب التحول الديمقراطي العربية الأخرى.